السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة مرصد الأسعار. كما كتعرفوا الإخوان، هذه القناة خاصة بالأسعار. حنا كنعرضوا الأسعار بالجملة بالتقسيط في جميع سواء المواد الغذائية، في جميع المواد اللي كاينة، أي حاجة حنا كنهضروا على الأسعار، ما كنقدموش سلعة باش نبيعوها الإخوان. ولكن الناس اللي كيسولونا على المحلات اللي كنقدمو كنعطيهم العناوين. بزاف ديال الناس على بالهم اننا حنا كنعرضوا السلع للبيع، لا، حنا كنعطيو معلومات على الاسعار. هادشي اللي كاين الخوت، نخليكم مع الفيديو. 24. قول لي مصطفى. السلام عليكم الاخوان، ندوز معكم شي اثمنه اليوم. قولوا لي بشحال كتباع زيت العيد عندكم، حيت هنا كيبيعوا ب 80 درهم عا بالتسقيط تندوي ماشي الجمله. زيت العود دايرة 80 درهم. كل واحد يقول لنا بشحال كيتباعوا ويقول لنا المدينة ديالو، وكنشكركم على التعليقات ديالكم، وما تنساوش تدعمونا باشتراك و like كما العادة. يا نشوفوا les prix. هادي ديال العبار غالية شوية، هادي دايرة تيبيعوها ب90 درهم الخوت، 90 درهم هادي، 90 درهم. شوف واش غالية واش رخيصة، قولوا لينا الثمنة ديالكم. ويلور 19 درهم، ويلور ليو 17 درهم. المهم حنا كنقولوا les prix، كل واحد يقول لنا les prix ديالو، واش كاين شي حاجة زايدة ناقصه. هادي 18 درهم لوسيور، 18 درهم. هادي 7 دراهم زمار، هادي 9 دراهم، 9 دراهم، 170 باش كيبيعو هنايا تسقيط. اللوكوس هادي كيبيعوها ب10 دراهم، 10 دراهم. عطية البلار اللي لقيناه في 280 فئة تقدى، وهنا داير 13 درهم ها بالتسقيط ماشي جملة. شوف الفرق الخوت، 13 درهم تبارك الله. هذا 19 درهم النسمة، هذا النعيلة 20 درهم، 7 دراهم المقراش والمهرجان 20 درهم، 27. الدحميس تا هو هذا 18 درهم، هذا 10 دراهم. هادي 12 درهم الخوت، 12 درهم. هادي 15 كلها. هادي 7 دراهم أغلبية السرديد. هذا داير 5 دراهم، كلشي هذا داير 5 دراهم. السردين العادي تا هو هذا داير 5 دراهم. هذا تيبيعو ب4 دراهم، 90 ريال، 90. كينطا كيبيعو ب15 درهم، هذا داير 8 دراهم، 8 دراهم. هذا 13 درهم، هذا داير 10 دراهم. الماكلة المشاش داير 10 دراهم، دي دير جملة 160، 150. هادي دايرة 5 دراهم. هاد الصابون كيما كتعرفو ديال الكف داير 6 دراهم، 6 دراهم. هادي الخاوية هادي دوزتها ليكم، هادي راه تيبيعوها ب90 درهم، هنا 100 درهم تسقيط، داير 75. فيه les marques في هادي أوركاز مزيانة. هاد الميكات تا هي فيه الماركات، كاين ديال 5 دراهم، كاين ديال 10، كاين ديال حسب les pièces. دوف داير 19 دراهم. الصابون تا هو. درهم. هادي 24. ما كتكونش البيض ماشي بحال بحال، كاينة الصغيرة وكاينة les moyennes، ماشي بحال بحال. هذا داير 10 دراهم زين. هذا ديال الماكينة ديال الصابون ديال la machine ماجيكس، داير 10 دراهم. كلشي 10 دراهم مزيان. هكا كدير les prix، ال client كيشوف les prix مبقاش تيسول مول supermarché. كاملين ديال 10 دراهم. هذا 15 درهم كبير، هذا كبير 15 درهم. هذا باين الثمن ديالو 7 دراهم. هذا 6 ستونس زين. الشركة دابا طلعت مزيانة، دايرة التيت، دايرة بزاف ديال les produits. كاين هذا ديال 5 دراهم، 5 دراهم، هادو 6 دراهم. هاد الزيت العود داير 40 درهم، 40 درهم. هذا 45 درهم. هادي ديال العبار تتكون حسن la qualité. هذا سر ديال أنزا تا هو عادي ديال 5 دراهم. العسل 15 درهم. السيلوفانات كيبداو من 10 دراهم، 5 كاين 10، كاين 260، كاين ديال 25 درهم، كاين ديال 60 درهم، كاين ديال 70 درهم، كاين ديال 90 درهم. هاد استيراد العسل كتعرفو كتباع ب5 دراهم، 6 دراهم. هاد الكبيرة دايرة 10 دراهم، فيه ديال 160 وكاينة ديال 10 دراهم. فرماج كتعرفو الثمن ديالو تا هو، راه تيكتبوه تما وقيلا شي 10 دراهم، 210 كاينة دايرة هادي الثمن ديالها. الإخوان بلا ما نطول عليكم الفيديو حتى الفيديو المقبل إن شاء الله. ما تنساوش تدعمونا باشتراك ولايك. أستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله.